عندنا سؤال بقى النهارده. هتديني كام؟ هديك اللي انت عايزه. هتديني بسنان. عندنا سؤال بس تعالى اقف جنبي. تعالى جنب عشان الكاميرا مين اللي محروق؟ محروق من عشان ايه؟ الكاميرا انت عشان مش ده احنا بكاسه. اقف جنب عشان الكاميرا. بيقول لك هم ليه بيحتفلوا في مولد النبي بالسودانيه والحمصيه والبندقيه والحصان والعروسه؟ ليه؟ ايه السبب؟ عشان في الجهاد كانوا هم اللي بياخدوهم معاهم. في الايه؟ في الجهاد جهاد؟ اه بياخدوا معاهم ايه معلش؟ بياخدوا معاهم الحمصيه. بالله عليك. طب والسمسميه بياخدوا معاهم؟ كرم يرد عليك. لا انا ما اكتب يعني اقول حاجه افتي فيها، انا ما اعرفش بصراحه. كرم يرد عليك في السؤال. مش مصري كده. مفيش مصري ما يعرفش حاجه. تعالى ايوه على لازم. تعالى مفيش مصري ما يعرفش حاجه. فك ايديك يا كرم. ممكن يكون حاجه ثانيه غير اللي انت قلته ده، غير اللي هو الجهاد. ايه؟ طب ايه احنا لو ماشي. جاوبنا هتدينا كام؟ هو انت اهم حاجه عندك الفلوس؟ ده يا عم مادة. معايا النبي. صلي على عليه النبي. السلام. الله ينور عليك. هي دي اللي احنا عايزينها. هي دي صلي اللي احنا عليه. عايزينها. هي ده اقول الجواب لك على بتاعنا. حاجه العيسى كام ركعه؟ دلوقتي-